élèves dans une nouvelle vidéo pour les élèves du tronc commun. On va voir aujourd'hui un deuxième cours qui est très intéressant. On a vu déjà ce cours-là dans l'année dernière qui concerne les exemples des actions mécaniques. C'est quoi une action mécanique? كيف ما قلنا العام اللي فات. On va voir les actions. On a plein de types d'actions, plein de types exemples d'actions mécaniques, comme vous voyez ici. على بركة الله نبداو le notion d'une force. شنو هي la force؟ عندنا une action mécanique exercée sur un objet. يعني باش دير واحد l'action mécanique على واحد l'objet خاصك تخليه انه يتحرك le mettre en mouvement. خاصك تحركه. Il faut le mettre en mouvement. Deuxième chose باش تكون واحد لا فورس modifier sa trajectoire ou sa vitesse. مثلا عندنا واحد احنا في واحد العقبه وهابطه واحد الكره كبيره، مثلا كره ديال الثلج في الجبل، وانا تعرضت ليها، دونك كنقص من لا فيتيس ديالها، كانت جايه بواحد لا فيتيس رديت لها واحد لا فيتيس انفيريور ا سيل دو بروميير. هنا كنقولوا جي موديفي لا فيتيس. والموديفيكاسيون ديال التراجيكتوار، مثلا واحد اللاعب ديال التنس كيدير الارسال ديالو والاخر يعني يعني il répète هذاك ليفي اللي دار، دونك رد عليه بواحد الارسال اخر. دونك هنا الكره الى موديفي سا تراجيكتوار، كانت غادا في واحد لا تراجيكتوار بوزيتيف ورجعت يعني le point de départ يعني sens négatif. Là, le ballon a modifié de trajectoire, donc j'ai appliqué une force. Ou le déformer, même à déformer يعني نبدل الشكل ديالو، كنطبق عليه واحد القوة في المكان ديالو، يعني كنغير الشكل ديالو ولكن ما كيتحركش وما كنبدلولوش لو تراجيكتوار ديالو. بحال مثلا واحد بونجا كنضغط عليها، راه كنطبق عليها واحد القوة في المكان ديالها. اولا داك اللاعب اللي كيدير قفز على الزنه، هذيك لا باغيير اللي كيقفز بها كيحطها في واحد المكان وكتبدل لا فورم ديالها، كتعوج، يعني كتبدل لا فورم ديالها وكتبقى يعني الراس ديالها كيبقى في داك المكان اللي تحط فيه اول مره. دونك هنا كنقولوا الى ايتي ديفورمي. هنا جي ابليكي دي فورس avec trois façons différentes. اكزومبل ديال لي فورس، غنشوفوا اول فورس اكسيون ميكانيك ا ديستانس. هنا نعطيكم واحد المثال بسيط كنعطيه للتلاميذ ديالي. عندنا 3 تيب ديال لي زاكسيون ميكانيك. بمعنى اخر، واحد الشخص استاذ مع التلميذ ديالو، الاستاذ عصبو التلميذ، يعني غادي ياثر فيه الاستاذ، ياثر على التلميذ ا ديستانس، يغوت عليه، il va l'insulter، يغوت عليه. الوغ اون فوا غيغوت عليه التلميذ عرف راسو راه دار الخطا، دونك يعني الاستاذ بلا ما احتاج يقيس التلميذ غوت عليه، يعني بلا ما قاسو، يعني فقط غوت عليه. هنا كنقولوا الى réagi à distance. Le prof a été réagi à distance، يعني بلا ما يقيس التلميذ غوت عليه. هذه كتسمى اكسيون ا ديستانس، بلا ما نحتاج نقيس واحد الجسم كنأثر عليه عن بعد بلا ما نقيسو. شنو هي لا ديستانس هذه؟ Les actions mécaniques à distance ne nécessitent aucun contact، ما خص يكون le contact entre les deux corps، بحال les actions électriques، مثلا les actions magnétiques يعني الانجذاب المغناطيسي، et de pesanteur اللي هي ديال الجاذبية. مثلا تفاحة طاحت، شكون اللي طيحتها؟ الجاذبية اثرت عليها ا ديستانس. المغناطيس يجبد ليه الحديد، هذا هو افي مانيتيك كيكون ا ديستانس. غنحل السياره بالتليكوموند ديالها، كنحلها ا ديستانس. نشعل التلفازه
بواحد المسافه بعيده كنشعلها ا ديستونس. هادو كاملين سو سون دي زاكسيون ا ديستونس. مزيان، هاد التلميذ هذا اللي غوت عليه ا ديستونس ما سمعش ليا الهضره ديالي. شنو كندير؟ كنمشي يعني غنشد واحد مثلا ان ستيلو، الراس ديال الستيلو غنقيسو في يدو. دونك قصتو في واحد المساحه معينه صغيره، غنغزتو كما بحال كنقولوا نغزتو، يعني ضربتو يعني بالراس ديال الستيلو. كنقولوا هنايا راه قصت التلميذ، هاد المره قصتو، ولكن قصتو في واحد النقطه معينه، كنقولوا سي اون اكسيون دو كونتاكت، راني قصتو دو كونتاكت. هاد لو كونتاكت كي داير، واش في نقطه ولا في مجموعه النقط؟ في نقطه، قصوها في نقطه، كيتسمى اكسيون دو كونتاكت لوكاليزي. فوالا، action magnétique de contact. Et il y a deux types de forces de contact selon la nature du contact. Voilà. كنبداو باللوكاليزي، يعني كنقيسو في نقطة واحدة. Force, une force localisée s'applique en un point d'un objet sur un objet ponctuel. يعني في واحد الجسم نقطي. بحال un fil tire un objet avec une force T. يعني واحد لو فيل لاصق واحد النوبجي في نقطة واحدة، فهاديك كيطبق عليه فورسيون تي. وهاد لا فورس تي شنو هي؟ قالك هي الطونسيون دو فيل، تأثير الحبل. يقدر يكون حبل، يقدر يكون نابض غوسور. المهم هاد اللي لقيتو اما نابض اما حبل، يعني فيل او لا غوسور، كنعرفوا انه كاين تأثير تي. كنقولوا لوكاليزي او بوين داكروشاج، يعني النقطة ديال يعني ديال الشد. بيان، مثلا انا نفتح الباب، نفتحو بالساروت، يعني كندخل يعني لو سومي ديال الساروت، دونك دو كونتاكت. ابره نحطها في اليد ديالي، دو كونتاكت. دونك من كتكون تماس ما بين نقطه وواحد الجسم كتكون دو كونتاكت. ابخي هاد التلميذ هذا زاد ما سمعنيش، يعني غنخدم جميع الاطراف اليد ديالي وغنضربو، يعني غنضربو في واحد المساحه معينه. دونك هنايا فورس دو كونتاكت ريبارتي. ما معنى ريبارتي؟ كتكون في مجموعه ديال النقاط. une force répartie s'applique sur un ensemble de points répartis sur un objet, surface ou dans un volume de l'objet. alors هاد العام غنشوفو جوج د الحوايج. اكزامبل دون فورس ريبارتي، رياكسيون ديال السيبور ولا رياكسيون دو بلون. تقدر تكون افيك لو فروتمون باحتكاك، وتقدر تكون سون فروتمون بدون احتكاك. العام اللي فات شفنا سون فروتمون، يعني في الدرس ديال العام اللي فات قرينا انه كاين سون فروتمون. كيفاش كتكون الشكل ديال سون فروتمون؟ ان اير كتكون عموديه على السطح المائل او السطح الافقي. كان عندنا سطح مائل، اير كتكون عموديه. كان عندنا سطح افقي، اير حتى هي كتكون عموديه على السطح اللي كيقيس داك الجسم. دونك الجسم كيقيس داك السطح، اير كتكون عموديه على داك السطح. هاد العام هذا نشوفو لو كونتاكت افيك فروتمون، تماس باحتكاك. مزيان. الوغ هنايا كتكون عندنا واحد لا غولاسيون اللي هي R est égal à Rn plus RT بمتجهات. عندنا بمتجهات، يعني R كي بحال اللي درتو في لي ماتيماتيك. عندنا R هو المجموع ديال المتجهة، يعني الأولى والثانية. نشوفوا بعد الشكل اللي كيكون عندنا. فوالا، هنايا كاين شويه ديال ان بو دو طرافاي. هنايا من كنلقاو ار غادا لهاد الجهه، ار نورمالمون غادا في هاد الجهه. هنايا ار دائما كتكون غادا في واحد الجهه ديال معاكسه للحركه. الا كانت ار غادا هكايا، يعني الجسم غيكون غادي هاك. كنديرو السهم وكنديرو واحد الزائد هنايا، كنديرو عليها الزائد. صافي دير الجسم غادي نازل.
ملي كتكون ار طالعه يعني الجسم راه نازل. دائما ار كتكون معاكسه لمنحى الحركه، كتكون يعني دو سونس كونترير au sens du mouvement d'un corps. دونك الا لقيتو ار طالعه الفوق وبالتالي الجسم هابط. الا لقيتو ار على هذا الشكل هكا، الا لقيتو ار هكايا صافي دير هذا الجسم هذا راه طالع، كيكون السهم على هذا الشكل هذا، يعني كتكون زائد وكيكون سهم طالع الفوق. وبالتالي ici donc pardon ici الجسم هابط لتحت. علاش الجسم هابط لتحت؟ حيث الار غادا في المنحى المعاكس ديال الحركه، الار طالعه الفوق. دائما لو بوا بي كيكون عمودي على السطح الافقي، ما عمرو لو بوا كيكون عمودي على السطح المائل. دائما لو بوا عمودي على السطح الافقي، دونك يكون دائما خاصها تكون عندنا هنايا واحد الزاويه قائمه. دونك ناخذ المركز الثقل ديال الجسم، كنلصقوا هاد لو سومي مع هاد لو سومي وهاد لو سومي مع هاد لو سومي، كنحصلوا على هاد النقطه هادي. هاد النقطه هادي منها كيهبط لو كور كيكون بيربونديكولير، و ار كتكون غادا نحو الاعلى. دونك هنايا هاد ار هادي وكنديرو ار ان. ما معنى ار ان؟ هي لا بوزيسيون. هاد ار ان هادي هي لا بوزيسيون فين كان فيها ار قبل من كان بلا احتكاك، قبل الجسم ما يتحرك ار كانت عموديه، ومن كيتحرك ما كتبقاش ار عموديه، كتتم واحد الازاحه ديالها، واحد يعني الميل، كيكون واحد الميل شويه ديال بواحد الزاويه معينه. دونك البلاصه اللي كانت فيها ار ما كتبقاش سميتها ار، كتولي سميتها ار نورمال. يعني لو نورمال صافي دير العمودي. الوغ كندير الاسقاط ديالي، يعني كندير العمودي ديالي واحد المستقيم اللي هو عمودي، انا كنرسمو بحال هذا الشكل هذا. فوالا هذا هو العمودي، وكندير الاسقاط ديال ار على هذا المستقيم، وكناخذ هاد لابارتي هادي كتسمى ار. هاد البلاصه هادي كتسمى ار تي. فوالا ابخي ار ار تي شنو هي؟ هي الاسقاط ديال ار على هاد لاكس المائل، المحور، ولا لو بلون انكليني. هاد لو بلون انكليني كندير الاسقاط ديال ار على لو بلون انكليني، كنحصل على ار تي. هاد ار تي هذا هو يعني الرياكسيون ديال البلون دو فروتمون، هنا كيولي الاحتكاك. دونك ار تي كتولي كتعطينا الاحتكاك، صافي دير لا كومبوزونت طونجونسيال فورس دو فروتمون، هي القوه ديال الاحتكاك، هي اللي كتعطينا داك الاحتكاك. الوغ هنايا علاش درنا ار كتساوي ار ان بلس ار تي؟ علاقه رياضيه. دونك المتجهه ديالنا ار كتساوي المجموع ديال هاد ار نورمال مع ار طونجونسيال، وكنرمزوا لهاد ار تي بعض المرات تشوفوا في التمارين انه ار تي كنرمزوا لها باف مينيسكول. من كيكون عندنا ما كيكونش عندنا لي فروتمون، من ما كيكونش عندنا لو فروتمون ار كما قلنا كتكون عمودي على السطح المائل. ار كتكون عمودي على السطح المائل، و بي عمودي على السطح الافقي. هذه اللي شفناها العام اللي فات. وكما قلنا هنا هاد الزاويه هذه هي كتسمى اونغل دو فروتمون، زاويه الاحتكاك. كي بحال اللي مثلا كتكون السياره حابسه وكتلاحظ هذاك سميتو عداد السرعه، اون فوا كديماري داك عداد السرعه كيتحرك، كان في واحد لو بوين وتحرك بواحد الزاويه. هذيك الزاويه هي راه كتسميها السرعه ديال الاحتكاك، يعني زاويه الاحتكاك بلوتو، كتسمى زاويه الاحتكاك. راه درتي احتكاكات، دونك الجسم يعني تنقل بواحد الزاويه
اللي سميناها زاوية الاحتكاك. لي فورس انتيريور و لي فورس اكستيريور شفناهم لاني بريسيدون. شنو هما لي فورس انتيريور و فورس اكستيريور؟ فورس اكستيريور نبداو بعدا الفورس extérieure. On appelle force extérieure toute force exercée sur le système par un objet n'appartient pas à ce système. يعني أي قوة مطبقة على l'ensemble étudié. يعني قوة اللي كتكون مطبقة على l'ensemble étudié كتسمى force extérieure. وإلا كانت l'ensemble étudié فيها واحد لو كونتاكت بين جوج ديال لي فورس ديك الوسط يعني à l'intérieur ديال l'ensemble étudié كاين فورس. الا كانت à l'intérieur ديال l'ensemble étudié كاين فورس كتسمى force intérieure. Donc une force intérieure on l'appelle force intérieure une force exercée par une partie du système étudié اللي كتكون كتنتمي للسيستم étudié sur une autre partie du même système. نعطيو مثلا حبل عندنا واحد السيبور مثلا نرسم لكم هنايا ندير لكم واحد الرسم. عندنا واحد لو سيبور وعندنا حبل معلقه فيه كره. الوغ اللي قلت لكم اعطيوني الفورس اكزيرسي سور هاد الكره. اذا السيستم ايتيدي شنو هو الكره فقط. اذا اي حاجه مطبقه على الكره كتسمى فورس اكستيريور. مثلا هاد الحبل هذا كيطبق ليا اون فورس على الكره. انا نديرها بشي لون مغاير. كيطبق ليا فورس على الكره تولي سميناها تي. هاد لا فورس هادي فورس اكستيريور لانها ما داخلاش في السيستم ايتيدي. الا شدينا بي ما كتنتميش للمجموعه المدروسه لانه الجاذبيه ما عندها حتى علاقه بالكره كتسمى فورس اكستيريور. دونك لا فورس تي كتكون فورس اكستيريور و فورس بي كتكون فورس اكستيريور. دونك هاد الجسم هذا كيطبق عليه جوج ديال القوى. نشوفوا دابا الفورس انتيريور لا ميم شوز غنخدموا بلو ميم سيستيم. عندنا سطح وعندنا واحد لو كور معلق في واحد الحبل. فوالا دابا قال لك donnez-moi les actions mécaniques ou les forces appliquées sur le fil et le ballon. Le fil et le ballon. دابا l'ensemble étudié دائما اي حاجه كتجي مور سور كنحسبوها كوم ensemble étudié. ذكروا لنا الفيل et le ballon. Donc fil et le ballon comme système étudié. هنا قال لك عطينا les actions mécaniques exercées sur le ballon. وهنا قال لك sur le fil et le ballon. الوغ دابا نشوفوا هذوك لي فورس اللي كيأثروا لينا على لو فيل اي لو بالون معا. دونك الا ما كانش هاد لا فورس هادي الفيل و لو بالون غيطيحوا بجوج. وشكون يشدهم؟ شدهم هاد السقف. اذا هادي سي اون فورس اكستيريور. هاد التأثير ديال السقف على الحبل سي اون فورس اكستيريور. وكاين عاوتاني التأثير ديال الجاذبية بي. يعني الجاذبية تقدر تجبد لينا الحبل ولا الكرة معا. هذه سي اون فورس اكستيريور. دابا الا عطينا التأثير ديال الحبل حتى الحبل كيأثر لينا على البالون. هاد الحبل هذا هي هاد القوة تي. هاد الحبل كيأثر لينا على البالون دونك كنسميها قوة تي. واش هاد القوة هادي كتنتمي للمجموعة المدروسة؟ وي ها هي مجموعة المدروسة دورت عليها. هاد القوة y compris l'ensemble étudié يعني كتنتمي للمجموعة المدروسة. دونك القوة تي سي اون فورس انتيريور هي قوة داخلية.
La force appliquée par le fil sur le ballon, c'est une force intérieure. Et la force appliquée sur la gravitation, par la gravitation sur l'ensemble étudié, c'est une force extérieure. La force exercée par le plan ou le support sur l'ensemble étudié, c'est une force extérieure. Voilà, هادو les forces intérieures et les forces extérieures. On va passer à autre chose. On va passer à autre chose. La force de pesanteur ou plutôt la force pressante. يعني القوة الضاغطة et pression. يعني القوة الضاغطة. مثلا شنو هاد القوة الضاغطة؟ مثلا عندي واحد مثلا أنبوب ولا ان ريسيبيون من الزجاج وغنحدث فيه واحد لو بور، واحد الثقب. اين فوا كنحدث فيه واحد هذاك لو بور، الماء الا كان لانتيريور او الا كان لو غاز كيبغي يخرج على ليكستيريور، كيبغي هذاك ليليمون اللي كي سو تروف على لانتيريور il veut sortir à l'extérieur. هذه لا فورس كتسمى لا فورس بريسونت، كتعطينا واحد الضغط. dans leur mouvement désordonné les molécules constituent un fluide. يمكن نقولوا un fluide c'est un gaz ou bien liquide. هما السوائل والغازات subissent une multitude de chocs كيكون واحد الاصطدام ديال لي بارتيكول فين في لي باروا في الجوانب ديال واحد لو récipient qui le contient. Elle résulte de ces chocs une action يعني داك الريزولتا ديال داك لو شوك الاصطدام une action s'exerce sur la paroi modélisée par une force de pressante. نعطيو مثال. عندنا مثلا واحد مجموعة التلاميذ مثلا 100 تلميذ في القسم، في واحد القسم، ودرنا واحد الصافرة ديال الإنذار ديال الحرائق ولا هذا. جميع التلاميذ يبغيو يخرجوا. إلا حلينا لهم واحد المنفذ، راه ممكن تلميذ من واحد الجهة اللي بعيدة على الباب يقدر يطلع فوق التلاميذ ويبغي يخرج. لا ميم شوز لو اين فوا كتحدث له واحد المنفذ كيعطي واحد لا فورس كبيرة، يعني ما فين ما كان كيبغي يخرج من داك البلاصة اللي حدثتيها، كتسمى لا فورس بريسونت، القوة الضاغطة. La force pressante est dirigée perpendiculairement، كتخرج عمودية، كتكون عمودية على داك الباغوا اللي فيه المشكل، داك الباغوا اللي حدثنا فيه داك الثقب. à la surface de la paroi plutôt sur laquelle elle s'applique، يعني في هذاك البلاصة اللي كتكون فيها l'application ديال la force. Sa valeur s'exprime dans le système international en unité دائما أي force كيف ما بغات تكون كتكون en نيوتن. الدرس اللي فات شفنا أنه لا فورس يعني ديال لو كونتاكت entre deux corps كنسميوها force يعني ديال gravitation. c'est une force l'unité ديالها en نيوتن. جميع les forces كيكونوا en نيوتن. La force de pressante exerce par un fluide، يعني un fluide يمكن نقولوا fluide c'est un gaz ou liquide sur la surface d'une paroi. هذيك لا surface المساحة ديال ديك الباروا، ديك الجانب اللي فيه المشكل تما كيحدث لا فورس. représenté par un vecteur. هذاك الفيكتور علاش فيكتور؟ كتقول لك يعني المنحى فين غادي ديك لا فورس، ديك لا فورس المنحى ديالها فين غادي. donc les caractéristiques sont les suivants. donc première caractéristique هو le point d'application. le point d'application ديالها هو le centre ديال la surface. la surface اللي كان فيها 4 سنتيمتر 2 سنتيمتر هو le point d'application. direction كتكون دائما perpendiculaire à la surface. le sens هو du fluide vers la surface، يعني من داك لو فلويد اللي بغى يخرج vers la surface، يعني في اتجاه المساحة اللي بغيناها. انتونسيتي ما نقدوش نعرفوها، خصنا نحسبوها بواحد لا غولاسيون indépendante de l'orientation de la surface. donc خصنا نديرو un petit calcul pour mesurer ou bien déterminer l'intensité. voilà. alors
عندنا ان فلويد هنايا مثلا، واحد الفلويد مثلا، واحد البالون فيها دو لو، وحدتنا فيها واحد الثقب في هذا البوان سي. داك البلاصه فين كاين داك لو بوان سي، تما يخرج لينا لو فلويد، كيخرج بيربونديكوليرمون، راه يكون عموديا على هاد على هاد المومبران، كيكون عمودي على لا مومبران. هاد الفورس هادي هي لا فورس دو بريسونت، وكان نلخصوها بواحد لا غولاسيون. هاد النقطة ولا هاد الثقب اللي حدث كيعطيني بريسيون. دونك بور كالكولي لا بريسيون، لو بريسيون ايت ايغال ا لا فورس سور هاد لا سيرفاس كاملة. هاد لا سيرفاس كنحسبوها، اولا بعض المرات هما كيعطيوها لنا. دونك لا بريسيون شنو هو؟ هي لا فورس دو بريسون سور لا سيرفاس. الى نشوفوها دابا، لا بريسيون ديفينيسيون. لا بريسيون la pression en un point d'un fluide noté P, qu'on a la pression P, est égale à la valeur de la surface ou de la force de pressante exercée sur une surface donnée divisée par l'air, المساحة de cette surface. Donc, on a la pression كتساوي المساحة la force de pression على la surface. لو بريسيون كيكون بالباسكال، الا كان عندك بالهيكتو باسكال تحولو، الا كان عندك بالاتموسفير تحولو، الا كان عندك بالبار تحولو. لا فورس كتكون دائما اون نيوتن، ولا سيرفاس كتكون اون متر كوب. لونيتي ليغال دو بريسيون دوك خصكم تكونوا عارفينهم باغ ديفينيسيون. لونيتي ليغال دو بريسيون هو الباسكال، تكونوا عارفين. دو سامبول بي ا. souvent on emploie souvent d'autres unités هو البار. الا قال لك عطاك ان بار، وشحال هو ان بار؟ هي 10 على بيسون 5 باسكال. دونك ضروري نضربوها في 100,000. و 1 هيكتو باسكال هي 100 باسكال. الا كانت هيكتو باسكال بحال مثلا، هذه تري سامبل، بحال عندنا هيكتو متر وعندنا المتر. دائما 1 هيكتو متر هي 10 على بيسونس 2 متر. 1 مثلا هيكتو لتر est égal 10 à la puissance 2 litres. le centimètre mercure هو الضغط على سطح البحر. الضغط على سطح البحر، يعني إلا مشينا لا سيرفاس دو لا مير كنلقاو فيها أنه كنلقاو فيها 76 سنتيمتر mercure est égal à 1013. فقط نتوما حفظوها 1013 باسكال. Donc 1013 pascal هي 76 سنتيمتر mercure. La pression atmosphérique هو الضغط الجوي. قلنا قرينا في الأولى إعدادي الضغط الجوي. Pour mesurer la pression atmosphérique en utilisant le baromètre. C'est un appareil qui permet de mesurer les grandes pressions. Ou les petites pressions, يعني pression emprisonnée dans une seringue ou la pression de l'air، كنستعملوا لو مانومتر. دونك هو الضغط الجوي هو اللي كيعطيونا في النشره الجويه شحال كاين ديال الضغط في هذه البلاصه وهذه البلاصه. L'atmosphère terrestre est constituée d'un mélange gazeux. L'air est formé essentiellement de dioxygène ou d'azote. قلنا 21% pour le dioxygène ou 78% de diazote. La pression de l'air qui nous entoure s'appelle la pression atmosphérique, dans laquelle la valeur de la pression atmosphérique كنعرفوها هي 1 atmosphère. وكنعرفوا أن 1 atmosphère هي 1013 باسكال، هو الضغط الجوي. Mesure de la pression d'un gaz. Le gaz emprisonné dans une roue de voiture ou d'une bicyclette ou bien d'une seringue ou bien d'un ballon. On utilise quoi? Pour mesurer la pression d'un gaz en utilisant le manomètre. Les manomètres absolus, ils donnent la pression d'un gaz par rapport au vide. Les manomètres différents, ils donnent la différence entre la pression de gaz et la pression atmosphérique. وكنستعملوا هاد العلاقة هادي لا كتعطى قليل، ولكن المهم خصنا نعرفوها.
البريسيون ديال واحد لو غاز شنو هو داك البريسيون ميزوري اللي عبرناه وكنزيدو عليه البريسيون اتموسفيريك. الا بغينا البريسيون ديال واحد لو غاز كنحسبوا واحد داك البريسيون ميزوري وكنزيدو عليه البريسيون اتموسفيريك. وهنايا كنكون ساليت الدرس ديالنا ديال طرون كومان. اللي عنده دي كيسيون ارسلوهم لي في لي كومونتير نجاوب على جميع لي كيسيون دوني. جو vous souhaite bonne chance et à la prochaine vidéo ان شاء الله.